حياكم الله. اليوم راح نتعلم أسرار كاريزما الشخصية الغامضة والجذابة في نفس الوقت. شخصية قوية لا تقهر، وكل هذا تعلمته من شخصية بطل مسلسل ذا بلاك ليست ريموند ريدينغتون. I'm the snake in the grass. أكثر فيديو انطلب مني يتكلم عن كاريزما شخصية بطل مسلسل ذا بلاك ليست ريموند ريدينغتون، وكثير منكم حتى يطلبون مني في التعليقات اني اتكلم عن كاريزما الشخصية الغامضة بشكل عام. فدرست الموضوع من كل النواحي. مسلسل طويل 7 مواسم، شفته مرتين من الحلقة الأولى للأخيرة حتى استوعبه وافهم الشخصية اكثر. لازم اوضح سوء فهم كبير عند الناس. الكثير يعتقد ان الشخص الغامض هو مجرد الشخص اللي دائما ساكت ما يتكلم، وهذا سوء فهم كبير. يعني اليوم راح نكتشف اسرار عبقرية الشخصية الغامضة، وكيف يعتبرون من الناس الاذكياء اجتماعيا لحد كبير، يعرفون كيف يحاورون الناس، كيف يتكلمون ومتى يسكتون. كل هذا راح نحلله من جانب علم النفس. مؤسسين علم النفس مثل العالم نيتشه وكارل يونغ وكتاباتهم والاختبارات اللي وضعوها للناس حددوا ان في العالم 16 شخصية مختلفة، ومن ضمنهم شخصية الشخص الغامض، وتعتبر أندر شخصية في العالم. 1% فقط من الناس يمتلكون هذه الشخصية، وكمصطلح علمي هذه الشخصية يسمونها INFJ، أو كذلك يسمونها بالكونسلر أو المستشار، لأنها شخصية عبقرية وتعرف تخطط وتحلل بشكل مبهر. وكل هذا بنتعلمه في هذا الفيديو. خلونا نبدأ. أول ميزة للشخصية الغامضة اللي تخليه جذاب للآخرين إنه يثير فضولهم بشكل عام، لأنه ما يتكلم عن نفسه. تحس عنده أسرار وايد ما يخبرها الناس، فالناس تحس إنه لو صرت صديق أو صرت شخص مقرب له يمكن أعرف عنه أكثر، فبالتالي يحبون يتقربون منه. I have a secret and I need to keep it, even from you. يعتقد بأن أسراره هي ملك له فقط، وكل المشاكل اللي واجهها في حياته هي عبء يتحمله بنفسه وما يشاركه مع الآخرين. لما تجلس معاه وسألته سؤال شخصي دائما عنده طريقة حلوة وذكية أنه يغير السؤال، يغير الموضوع بحيث يتجنب إجابتك. The girl, Agent Keen, was she worth all this? Getting captured? That stuff you use in your hair, is that Bro Cream? Father used Bro Cream. والشيء الثاني دائما يحسسك بأنه يعرف معلومات عنك وعن حياتك الشخصية أكثر من ما أنت تعرف نفسك أساسا. وهالشيء يبهرك، تقول كيف في شخص ثاني فاهمني أنا أكثر ما أنا أفهم نفسي. Tell me about your husband. Does he know you as well as you know him? Does he know about you as a child? Does he know about the fire? What if I were to tell you that all the things you've come to believe about yourself are a lie? باختصار هذه الشخصية هي كتاب مغلق، ما راح يقول لك عن نفسه ولا تتعرف عليه إلا إذا صرت صديقه المقرب. الشخصية الغامضة ذكية اجتماعية بشكل خرافي. ثاني ميزة للشخصية الغامضة انهم يتقنون فن الانعزال، او بالانجليزي يسمونه سوليتود. حصله يقدر يعيش في كوخ، في بيت، في منزل، في مغارة مهجورة بروحه 30 يوم، ويواجه صعوبات الحياة ومعاناته النفسية والداخلية بدون مساعدة اي حد، وينجو من اي شدة واي صعاب. هذه صفة من أهم صفات الشخصية القوية المحاربة. ذلك اليابانيين في القرن 17 لما كانوا يجهزون محاربين الساموراي كانوا عندهم قوانين معينة، ولازم أي محارب ينضم لهم لازم كان يتقن فن العزلة أو الانعزال، ويشبهونه بالنمر خلف الغابة الوحيد، دائما مطارد ودائما وحيد وقوي ومتمكن. Tell me my profile. You're a loner. You keep your distance. You travel freely through foreign lands. You're rootless. ما يحتاج أي علاقات تخليه سعيد في الحياة. هو راضي مع نفسه، يحب نفسه، يفهم نفسه، يعرف هو شو بالضبط، متصالح ومتسالم مع ذاته. I'm a violent man. I've taken on a life that requires it. I hurt people. Be my guest. I'm perfectly comfortable with what I am. We become who we are.
إنه يقدر العلاقات والصداقات العميقة، ما يهتم بالعلاقات السطحية. تحصله مو من الناس اللي عندهم 100 صديق يعني معارفهم بسيطة، لا، يفضل يكون عنده صديق واحد يثق فيه 100%، أحسن ما يكون عنده 50 ولا 100 صديق علاقات سطحية. واحد النقاط أساساً اللي تخليهم ما عندهم أصدقاء كثيرين إنهم ما يثقون في عدة ناس، يحسون إن الصداقات نقطة ضعف عندهم، يخاف إن يوم من الأيام هذا الصديق يخونه. ولكن إذا كان عندهم صديق واحد يخلصون له ويضحون بحياتهم حتى ينقذونه. When you love someone, you have no control. That's what love is. Being powerless. طول المسلسل نشوف ان البطل عنده علاقتين مهمين في حياته. اول واحدة إليزابيث كين اللي تكلمنا عنها. I'm the one you want. What I want is to put a bullet in your head before I die. Then do that. And even trade. However you want, I'll do it. My life for hers. You shouldn't have come. Ripe apple falls. Doesn't know what else to do. So here I am. Time to let her go. الشخص الثاني اللي يهتم له ممكن يضحي بحياته عشانه هو الحارس الشخصي ماله، صديقه الوحيد في الحياة. Well, I really only have one friend. You're my friend. اسمه ديمبي، والحلو في الموضوع ان ديمبي هذا اساسا مسلم، وبصراحة هذا احلى مسلسل شفته يروج للإسلام ويدافع عنه في عدة مشاهد. في مشاهد من المشاهد الحلوة اللي يراويكم كيف الشخصية الغامضة ممكن تضحي بحياتها عشان تنقذ صديقها. في لحظة كان هذا البطل محاصر داخل صندوق ضد الرصاص في الFBI، واقتحم المكان مجرم ثاني يبغى يقتله، وهدداه ووجه المسدس على صديقه المسلم وقال له إذا ما طلعت من الصندوق بقتله، يا تطلع عشان أقتلك يا أقتل صديقك. فكان يترجى الشرطة إنه يفتحون البوكس لأنه محمي برقم سري. Wait, Wrestler knows the code. Wait, it's over, Red. People are dying now. Wrestler! Raymond! Wrestler! Raymond! ولكن صديقه المسلم قال له لا تفتح البوكس، خلك محمي داخل وأنا بضحي في حياتي عشانك. وقروا مع بعض سورة قل هو الله أحد. Ours is a friendship forged once in this life and again in the next. Goodbye, my brother. Bismillahirrahmanirrahim. Samad. Lam yalid wa lam. Stay on your knees. Stay on your knees. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Kufuwan ahad. سلام يا أخي. بما أنه يتقن فن الانغزال فيعتبر نفسه مثل النمر في الغابة، شخص قوي لا يمكن هزيمته أبدا. في مشهد حلو حتى سمموه وفجأة حصل نفسه في المستشفى ما يتذكر أي شيء. الدكتور يقول له عندك يوم أو يومين بالكثير تعيش فيهم إلا إذا حصلنا مضاد للسم اللي أخذته. But unless we know how you were poisoned, How long can you keep me alive? it's hard to say. A day, maybe two. فجأة شل الإبرة وطلع المستشفى، قال مستحيل أموت قبل ما أعرف من الشخص اللي سممني أو قبل ما أحصل الترياق أو الدواء اللي ممكن يشفيني من هذا السم. والدكتور كان يقول له ما يصير، أنت الحين تحت العناية لازم تكون في المستشفى، ولكن مستحيل يستسلم. قال مستحيل أموت قبل ما أعرف من اللي سممني. You should be with your doctors. They can't identify the toxin. A hospital then. Been told I have a day, 2 at most. No. Hold on, where are you going? Find Dembe. While you try to save my life, I'll spend what time I have saving his. Go. I'm fine. Corticosteroids. I've lived my entire adult life surrounded by it. Corona of death. Some days I even long for it, but lately I find him.
I'm unwilling to go gentle into that good night. ومستحيل يبين ضعفه لأي شخص كان، سواء صديق أو غريب، وما يقبل مساعدة أي حد. في أحد المشاهد بعض أعداء المجرمين اختطفوه وخلوه رهينة عندهم. إليزابيث كين راحت وحاولت تقتحم المكان مع ال FBI وتنقذه، وفعلا انقذته. وآخر شيء، أول شيء قال لها You never do that again. You're welcome. I'm serious. You can never do that again. Promise me. Wow. You are so damaged. You can't accept help from anyone. Has anyone ever helped you? Is that why you are the way you are, because you don't feel deserving of it? Is that why you can't be vulnerable for a second? I risked my life for you because I care about you. Deal with that. And when someone does something nice, you're supposed to say thank you. Thank you. And never do it again. شخصية قيادية من الدرجة الأولى. في أي موقف كان، سواء كان محتجز، في السجن، رهينة، دائما يتصرف وكأنه هو القائد. أول مشهد في المسلسل في الحلقة الأولى لما احتجزوه، تخيلوا شخص مجرم فار من العدالة 30 سنة، أول ما مسكوه هو بدأ يعطيهم الأوامر. You have my attention. Were you wrong? I was wrong. Yes, you were wrong. بدأ يعطي أكبر مدير في ال FBI، يقول له تبغاني أساعدك، أنا ما أتكلم إلا مع إليزابيث كين. I speak only with Elizabeth Keen. ويتكلم من موقف قوة لأنه يعرف نفسه ودائما واثق بنفسه، وهذا السبب يخليه قائد مثالي. Aren't we confident today? I'm confident every day. كذلك يتقن ضبط النفس، ما يتسرع في أي شيء، يعرف متى يضبط نفسه ومتى يبين قوته. Leadership is about more than showing strength, William. It's also about knowing when to show restraint. وثالث شيء يخليه قائد ناجح إنه يعرف إنه هو مو أقوى إنسان في العالم، يعرف إنه في ناس أحسن منه في مجالات ثانية، فعمره ما يبالغ في تقدير نفسه. An assassin has targeted Agent Keen. If we haven't found that he won't. He's better than you. He's better than me. يعرف نقاط ضعفه ويستعين بناس أقوياء يساعدونه في الأشياء اللي ما يعرف يسويها. He's 15 and a half. Just got my learner's permit. Elizabeth, this is Tadashi. Is your mom home? I need to speak with you for a minute. He's a child. Who turned down Harvard a year ago and a job at Face whatever. Face whatever. Really? Look, I'm a technological moron. I just don't get it, which is why I surround myself with people who do. Tadashi gets it. ورابع شيء يخليه قائد ناجح بأنه مخطط عبقري جدا. لما يسوي أي شيء يحب يسويه بإتقان وبشكل مثالي، حتى لو اضطر يفكر فيه شهر كامل أو لو يجرب ويعيد أكثر من مرة لين ما ينتج شيء متكامل وخطة مثالية مستحيل يسمح أنه يكون فيها أي خطأ. وهذا نشوفه في عدة أحداث من المسلسل. I've asked you here because we have one chance to save Elizabeth. But to do that, we must work together. So, What the hell do you have in mind? see, this is why I don't play well with partners. Don't fret, Harold. I'm holding all the trumps. I'll be the declarer, you be the dummy, and we'll win the hand. Anything else? Good. Let's begin. حسب علماء النفس كارل يونغ وكتاباته، يقول أن الشخصية الغامضة دائما هي شخصية محبة للرفاهية ومحبة وعاشقة للحياة. Several years ago, one of my bankers in Liechtenstein shared with me some unpublished works by Carl Jung, handwritten notes on napkins, journals, and such. It was easily the most enlightening, consequential 5 days I've ever spent in a chalet. وهذا جدا صوروا لنا إياه في المسلسل بشكل جميل وإبداعي. نشوف ريموند ريدينغتون غني، عنده فلوس لا تعد ولا تحصى. Wealth is such a privilege. I've learned to love it. واحد الأسباب اللي تخلي الشخص الغامض يحب يكون غني لأنه يقدر يكون معارف أو شبكة من تواصل مع ناس واصلين في مناصب مختلفة. أي مشكلة تواجهه يعرف شخص مثالي يحل هذه المشكلة. دائما نشوف ريموند ريدينغتون يقدر اللحظة على المستقبل. Now trumps later every time.
The future is a sucker's bet, a maybe, a contingency, a what if. The only thing that is real is the present. اللي يستمتع في اللحظة اللي هو عايش فيها مهما كانت صعبة، مهما كانت مليئة بالمعاناة والألم، دائما يستمتع بشطيرة معينة قاعد ياكلها، بشرب معين. الشخصية الغامضة يقولون علماء النفس بأنه تعريف للشخص الجوالة أو الرحالة حول العالم. I'm asymmetrical. I don't need visas, passports, travel documents. Give me a bug-out bag in 30 seconds and I'm on my way to anywhere in the world. عنده تجارب عديدة، تحصله في أسبوع واحد يسوي أشياء ممكن الإنسان العادي يسويها في 10 سنوات. يجرب أشياء كثيرة، يتعلم، يحب الحياة، يحب أشياء عديدة، يحب القراءة، يحب السفر. وأحد أحلى المشاهد اللي تبين لنا كيف البطل يعشق الحياة لما أحد الشرطة انصاب بطلقة بالمسدس على رجله، وكان يحاول ينقذه وهو داخل صندوق محاصر لأن المجرمين اقتحموا الFBI. فالشرطي كان يقول له ما أتوقع أني بنجو من هذا الشيء. شوفوا شو قال له، شوف كيف حفزاه. I think we will. How? Have you ever sailed across an ocean, Donald? No. On a sailboat surrounded by sea with no land in sight, without even the possibility of sighting land for days to come. To stand at the helm of your destiny. I want that one more time. I want to be in the Piazza del Campo in Siena, feel the surge as 10 racehorses go thundering by. I want another meal in Paris, at Lampossy and the Place des Vosges. One more night of jazz at the Vanguard. I want to stand on summits and smoke Cubans and feel the sun on my face for as long as I can. Walk on the wall again. Climb the tower, ride the river, stare at the frescoes. I want to sit in the garden and read one more good book. Most of all, I want to sleep. I want to sleep like I slept when I was a boy. Give me that. Just one time. That's why I won't allow that punk out there to get the best of me, let alone the last of me. Elizabeth, one of the reasons I'm still alive is due to my love of reading. Whether it be words on a page that reveal the author's thoughts, emotions, imagination, or whether it be people in conversation, to ignore what they say and instead read their expression, posture, their gesture. تحصله لما يكلمك دائما يذكر حكم حلوة، أشياء مقولات من كتب يقراها، لأنه هو عاشق للحياة، يحب يقرأ الكتب، يقدر الفن، يقدر الأشياء الجميلة والأفلام والكلاسيكيات والفنون كلها، ويحب القراءة بشغف كبير. فدائما في حوارك معاه دائما بيقول لك حكمة تبهرك، تخليك تفكر وتحب أنك تجلس معاه أكثر وأكثر. People say youth is wasted on the young. I disagree. I believe wisdom is wasted on the old. لأنه يؤمن بأن أحيانا الكلمات أقوى من الرصاص أو أقوى من السلاح. I had bullets, he had words. But when he was done talking, for the first time, I truly understood which of those was more powerful. أنا رجل جنتلمان أو رجل نبيل أنيق في كل تصرفاته، يعرف كيف يتحاور مع النساء، يعرف يتعامل مع الآخرين بطريقة الإنسان النبيل. أول شيء يجذبك فيه إنه شيك، دائما يلبس قبعة،
يلبس بدلة مع فيست مع كل شيء. Roderick, both. يعني ولا غلطة، شياكة من الآخر. لما يطلع مع واحدة يسحب لها كرسي المطعم، يفتح لها باب السيارة. لما يقابل امرأة أكبر منه عجوزة مثلا يحب إيدها يقبلها. كل صفات الرجل النبيل أو الجنتلمان اللي بدينا نفتقدها للأسف في عصرنا الحالي. وأحد أحلى المشاهد شاف اثنين مراهقين وهو جالس في المطعم، واحد ويا خطيبته كان يأذيها، يعاملها بطريقة مو حلوة أو يسبها حتى في الكلام، وفجأة شوفوا المشهد. You deaf old man, I told you to mind your own business. Oh, here we go. Carly? The hell? You looking to get yourself killed? You haven't the slightest clue how to speak to a woman, have you? And if I hear you say anything other than please or thank you to Carly, I'm gonna drag you into the men's room and wash your mouth out with soap. Is that clear enough for you? هذه الطريقة وصلنا لختام الفيديو. أتمنى أنه يكون عجبكم، أتمنى تشاركونا مع أصدقائكم لو حبيتوا المحتوى، وكذلك لا تنسون زر الاشتراك في القناة وفعلوا زر الجرس، ولا تنسوني من اللايكات والتعليقات، وخبروني أكثر شو حابين تشوفون في القناة. اكتبوا لي شو أحلى صفة عجبتكم، شو الصفات اللي عندكم، شو الصفات اللي تتمنون تكتسبونها. تحياتي ناصر تون. You can't do every silly thing you want to in life. You have to make your choices. You have to try to be happy with them.